أنا أملاخ مسكن كم يسخخ؟ إني أملاخ مسكن دحنا دو هيو تميني دحنا ينامسرو؟ عارف أصلا سيتي تحس خباخة بيجلس سموقع إشي هيو تميني هو دحاني تمرعي خدها تمرعكو وا زي بالقالنا دنا كتعدمو قال لهم بحجي مرعى جيت مرعى ما تلز مرعى أبروسس إني من قدي يا سبيت غاف قادني عند حرتخينا أنا محزة وصلتها قادني بسرعة حفاظتنا طويلة شو قريب له تاي مسرح تقول مالتي أوز سعسعيت أوز مرعى لما تأخذ سعسعيت بالي تفكت وارد مالتي لك 5 ساعات سعيد أنا نعخذ سعرفها أب مسرعهم كمي أب زخنا نجرا يتسكت ملو خدالو لكم خير ويتي كوك سعسع مرزيا قليا طعمي أقول من الناس سعسع خاف قلت أنا نسل حق مالتي سبيتي قليل كذي هون كاس من الناس سعسع سور سعسعيت قليا طعمي أقول ني وش تخاجن السخط بالله بقص كسر علي قال قال لجوزي مثلاً يا رخوي هنا قالت أي صغير له يا نعم ما أنا بس أكيد لك لقي يا ممكن كو السم ما يتقبل كأنه كون عارف كه هون تبدأ لها أنا كون نامي أنا خا عاوزي ليش اللي مسوي ويا حد دفر له لينا رخوي نبي ونامي ساعة أنا بتعمي ونا ما فينا كوكو إيش فولي خلت ختاي كاب كم عينت مالتي بزح عينت كذا تدلني حنتي كازن كل أنت قليل إيشي هاي عدني أخي حبايب أب هولندي أسد حنتي الفل جا يا مالدي يا شي يا بإنجليش تحط تاريخها قومي يا جي اي تصعفوا يا حرفي ما عباي تبار سيتنا تصبخ اني رايد بركيو مجمرة اسمك قالمو الاتها سيت قد اذا خوينا مال خونا خالي حماق نجر كينا هذا ما بيلو ما نجيرك اسلا سيت ميتا ابيلو رادوف يلي ابي خدو ناس أسعكوني سعسعي تودادير نكوي ولا لعوية كو أنعي قوي بقى عاي سعسعي تولزاني خاقل قليلي المحجد أنا بيكدو زيادة تليفونات دي أنا بيكدو فوها دمسخي همزو كل جزي هاي خوين عويلة ولا تحيطة نو أنا قاق رخبا كمدو كتنا قرق تلخص انتا عيدو بهال استنا قري ناقر نديد اللي هو غير فليل ولا فاميلي فليل ولا جن بحماق يا اخواني دسالي لي ثانك يو يا سبيتها حجو بزلات رينا ساعة تريني رمسك حزة أبيتني تشوك لك نيري عن تركيزة يلا يستحلو اوكي صراحة تحان كيدا تخون ده صراحة كيدا حزت ملسة لعان أرنا في قانون اثنين ما تصبهم بركم ناتك سواي هبن هماي للو هذا حق أمون أنا سيدي فوقنا أنا درام تاي لي قرمكي هماي للو أمن ساي يحاقنا هاكي أنا قم مستحوخة زربان نيرني لتحاوي ده أنتاي دلفي وانا حمد غزارة بدلي أم طيب مقدم دخلين الزارة بدلين يربصو مو زرا من تام كموتشس تايد اللي في يومون قرن أنا كم سال قصنا ما تسأل سفر يا مستر بابا فايم مستر بابا فايم كوكي قبر لي أبشناتيو يا نمو تايس خازن تخيل يا مو كتري كوزا لك عم جمرتها إذا لما ميدنا راح حز جوزي حز خيلة دحنا مو زي تقبله يا رانا بسورة ده سايب لنا إني ركدي مسايا
أي نبرنا هو ما حجز نقوها أنا سريحة تخنخخة أوكي هو صراحة كنت خلني حاجة مش قريب لنكو ولا حد صراحة ولا حد تجاني يقولون سي حقوس أنا كان ديك زي مسرع في الدخول ريدي عنده أي لو زوجعك من سكين حدك زي نيكي سلتاي بالي غورك خنيرك يا هون أيوه انحدي لا زال عنده وقع ملس هما خلوا أم نسو أي حابن للخيابان ملس بهامي هم يلخ ما لسه أنا خبزة ولا ترجع أخوان كو خمير لهت عنا خي سلام دي خي ولا مني خصم كوي بالكانن نقدمي خي خاط قد يسكا جلس كوي بالكانن فري ولا طيو أي بالكانن 15 شركة ما أعرف ندوس باي هون إنه قرمكي أنا فلاني هم بالفعل خليته ما لسه أمور اللي خاط عمامين كاو سبيت خاط عمامين خاط تفنوا كالوا تمس شغالة جلس باي هون إنه سمعت هذا تلين مسيلتي عمنا اللي يخص دقيقة راح دردي البعد ده 3 ساعات مسللي تعملني صبوا عندي يا صبوا أنا يصلاني وا مخريم بقى هم كل ليها وخنا لكم خرين أمس لك هم زين رخصي حجي قال دقيقة ساعة مسن ها حجوس قال دقيقة ساعة مسن مسها خالد الدليل مسايا بس يدور باب لايف كله ايش تلغني دقيقة ساعة قال يتمسن تخون وا لعيها ميلك وقعت دقيقة ساعة تحضر كقد عندي يعني أنا خب كان دي معلتي بس الكما واقعنا بقى ما أخذون دي 4 ساعات مرخصي ست شو كي خانة واه لعنة خا تام لخونا يفلتي أفاقير ما الجدد أي شو كمان ما لسه 4 ساعات تليفون نسي لازم زي ساعات كوك نوس خونا حسوا لنا 4 نيسان أنا لنا نيرنا نيسان نيشتي أي ساعة مسوق عدلت مسوق خمي تقبل وده ولا سويت تحت متصلوات له صحافو با صحاف لا صحافو متصلوات سويته أخر سايت على الكمسي